السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. الحمد لله الفيديو شارح نفسه، يعني اخونا الاسطى احمد معجن لنا هنا الكبوت. طبعا دي يعني مش اول ولا اخر مرة ان شاء الله. الراجل المحترم يعني بيحب يمتعنا يعني بالحاجات الحلوة دي بصراحة، يعني زيكم رجالة كده. انا راجل ما يتخيرش عنكم يعني. فالمعجون بالصلبة، فزي ما احنا شايفين الكبوت بومبي. هنبدأ ان شاء الله ندخل بالصلبة. الكبوت طبعا صاج مجلفن، والمعجون ده مش اي معجون كده، ده معجون خاص بالعربيات الالومنيوم او الصاج المجلفن. هنا بص بقى فكرة الصلبة يا رجالة. بتجيب من الاول، بص سحبة كده اهو، ادي كده اول سحبة كده تمام ماشي كده. بصوا بقى تحت كده الحطة اللي تحت، بسم الله اهو زي الفل بالصلاة على النبي. فوق اخد 100%، واللي تحت ده اخد 100%. اللي ما بين السحبتين ده لسه هياخد لوحده، بس لما ايه البلاطين اللي حطيناهم دول، او السملين اللي حطيناهم، بص كده جفوا بعد طبعا كده 10 دقايق او 5 دقايق بعد ما نشف. بص اللي فوق واخد 100% واللي تحت 100%، انما اللي في النص ده ايه هيبدأ بقى. بص اللي في النص ياخد ازاي مع نفسه بقى. الصلبة هتحمل فين؟ هتحمل على الحروف، حمل هنا وهنا، وادي اللي في النص اللي هو ما خدش في اول قشرة بعد ما جف. طبعا المعجون بياخد 2% او 3% تقريبا مصلب، بس كده اهو ينشف. وتبدأ بقى ايه تدي القشرتين الناعمين بتوعك كده. انت عملت عملية الايه الظبط كده. انت يعني ميزه الصلبه ان هي بتساوي كله في قلب بعض. وهنا طبعا السوكه دي يعني اللي في النص اخد دي بقى حته ايه يعني كده ايه ظابط كده. هو بردك السوكه وكلام من كده يعني. انتوا عارفين طبعا الكلام ده رجال اكتر مننا يعني، الله يبارك لكم. وادي بيلم طبعا الحاجات الروايش. وهنا بردك فوق في حته كده هون، ليه اللي فوق ده ناشف. هي كده بقى القشره ايه اللي هي طبعا ناشف. هو كده المعجون جف يا رجاله، يعني دي القشره المعجون جف. في حتت بردك ايه محتاجه لوحدها كده هون بردك بالصلبه كده بالصلاه على النبي. ان الكبوت ايه بومبي جاي بومبي. والصلبه دي معدن على فكره، صلب. الناس اللي بتسالنا الصلبه بتتجاب من عند بتوع البويات ومن عند الموانين. هنا السوكه طبعا بتتظبط لوحدها، بتاخد لوحدها طبعا. اللي احمد الله يبارك له يعني تتظبط لوحدها كده اهو. يديها المعجون بتاعها. بعد كده يبدأ ايه يلم بقى الحروف من فوق زي ما انتم عارفين عنا رجاله. الحروف يتلم كده. بص بقى الحرف يتلم ازاي عشان يبني ايه يعمل السوكه، وتبدأ ان هي في عمليه الصنفره تتظبط يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. بفضل الله اللي تم معانا المعجون طبعا بالصلبه، معجننا قشره كده. الحمل كله كان هنا اهو تمام. وجينا هنا اهو كده رحنا معجنين قشره تاني، اصبح ده بقت الحته دي ده اللي واخد 100% وده واخد 100%، دي اللي مش واخده 100%. طبعا بيفضل انك تمعجن دي لوحدها، بس لما دي تجف ودي تجف، ليه الصلبه تبقى محمله هنا وهنا ودي تاخد لوحدها تمام. ادينا دي لوحدها، بعد كده رجعنا عملنا نفس الخطوات تاني. تدي بقى قشره هنا وقشره هنا. اهم حاجه ايه؟ ادام الصلبه كبيره، يفضل ان انت تسحب سحبه واللي جنب منها تسيبها، وتسحب سحبه وجنب منها تسيبها، وتسحب سحبه. بعد كده الحته اللي انت سايبها لما ده يجف وده يجف تبدا ان انت تسحبها. بعد ما نشفت تماما الحمد لله 100 100 اتمعجنت زي الفل خلاص. جبنا بقى دي الصنفره بفضل الله كلها بمكنه الصنفره، ولا في قالب ولا اي حاجه، كلها بمكنه الصنفره. صنفرنا كده مكنه الصنفره، وبعد كده صنفرنا كده، وبعد كده صنفرنا كده. تركز بص حته حته كده اهو، كده اهو، كده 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 كده. تقوم نازل كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو. تقوم نازل كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو، كده اهو. تقوم راجع من بقى كده عكسها كده اهو. تقوم جاي كده اهو. مش تاخدها كلها كده، لو كبيره لا عادي ممكن تاخدها كده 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 كده. تقوم نازل سنه كده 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 كده. صنفره 100 بعد كده 180 او 150 وتنزل، وهكذا
بعد كده لسه محتاجه تريح تاني، تخش كده اهو وتخش ولا تضرب فيها اي قلب، كلها بالمكنه بفضل الله زي الفل. تبطن البرايمر بتاعك، بعد ما تبطن البرايمر بتاعك بالصنفره بالبلوك بقى او بالمكنه، تبدا تظبط في البرايمر اكنه معجون، مش تصنفره بالكاوتش او بالمكنه وكده وخلاص بقى ناعم خلاص، لا، تعتبر البرايمر اكنه معجون، تبدا اللي انت تظبط تظبط فيه يعني. بس كده يا رجاله، اللي بيحب بقى يشوف مراحل تطبيق الفيلر ده ان شاء الله هتلاقوه في التعليق المثبت والصنفاره والرش والكلام ده ان شاء الله هتلاقوا عندكم على القناه على الوصف يا رجاله. دايما تابعوا التعليق المثبت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صباح الفل يا وحوش. اللي عنده اي اضافه يسيبها للخط في التعليقات يا رجاله. طبعا انت محتاج، انت عايز انت تمشي ايدك وتشوف على الشغلانه، محتاجه معجون، محتاجه ظبط ده قبل ما تبدا تطبق فيلر تديها، بس تبدا اللي انت تحتاج اللي انت ايه تمعجن تاني، وبعد كده بعد ما تطبق فيلر تاني، فانت بتمشي ايدك. ودايما خلي زمايل اخواتك معاك، انت تمشي ايدك زميلك يبص يمشي ايده معاك وهكذا. محتاجه معجون اديها تاني. طبعا الحاجات دي كلها تتصنفر، ده مكان البويه المفروده، محتاج ان هو يتصنفر بقى بالكاوتشه والبلوكه الكاوتشه والبلوكه، وتبدا اللي انت ايه تفرد بقى وتظبط وكده. الكاوتشه والبلوكه وبعد كده بالمكنه، يعني بايد بالبلوكه كده بتظبط كويس جدا يعني كده. ان شاء الله ندي الجزء ده بقى وش تاني لوحده كده بس بعد ما يتعود. النتيجه بعد الفيلر الحمد لله الامور تمام. طبعا انت بتصنفر وتظبط